انت عندك كام سنه؟ 36. اه انا طلعت اصغر منك. بأمارة ايه بقى ان شاء الله؟ انا 70 سنه بس رشيد. س... هو انت بتحسب بالناقص؟ يا جدعان ايه يا عواجيز، مالكوا واقفين بترغوا في السنين ليه؟ ولا اتكلم عنهم هم، انا مش عجوز يا. ما انت من كتر كلامك معاهم بقيت شبههم يا عم. انا واقف بعيد عنهم اهو عشان ما تعديش. انا ماليش دعوه بيكم، انا هروح بقى ظبطت الخروجه، هخش البس واخرج انا مع اصحابي. ايه ده خد يلا. هيخرج مع اصحابه الشباب. ها خد يلا. فين؟ هتخرجوا فين يعني؟ هتطلعوا المقطم؟ مقطم؟ ايه الجو القديم ده؟ ولا هتتمشى في وسط البلد وتاكل جيلاتي؟ جيلاتي؟ دي عربيه صيني نازله جديد؟ جيلاتي 2020؟ يا ابني هو عايش ايام الكنافه زمان، مش ده عايش جوه الكنافه مش ايام الكنافه. ايوه يعني هتاخد صحابك وتتفسحوا فين يعني؟ هل هتاخد صحابك وتروحوا مثلا؟ ايوه فين؟ بس انا عمري ما خرجت زمان يعني. زمان انت هتخرج برضو، مالكوش دعوه انا هخرج فين، انا ولا بروح مقطم ولا بروح الجو القديم ده. احنا دلوقتي الخروجه بالشله، بنقف في الشارع نجيب حاجات من الكشك، نعاكس بنات يشتمونا باللي جابونا، تيجي حكومه نجري، هي دي الخروجه. طب ياد ما تاخدنا معاك ياد، واحنا اللي جبناك فيشتمونا دايركت على طول. يا عم ما ينفعش انتوا تيجوا معايا، ايه اللي الجو ده؟ يلا ما تسيبناش، ده احنا عمامك حبايبك، دلعنا معاك. يلا يا ده منصف خدنا معاك يا. وانا كمان ايه؟ خليك في الكفوله اللي انت لابسها دي. انا عاوز اصيع معاكم. تسيع معانا يا جماعه؟ انا اخش على اصحابي معايا عمامي جايب اولياء اموري، ما تضحكوش صحابي عليا بقى. يلا صدقني هننفع، صدقني ده احنا روشين قوي. وعمك رمضان ده ليه في الجبال علامات؟ يلا ده زمان ده كان خاربها. في الجبال علامات ايه؟ ياد ده انا كنت عارف ياد زمان. انت بخيل في القصص، ما تحكي. ايه اللي عارف زمان؟ انت برضه عبيط، برضه عارف ان هو مش هيحكي وبرضه واقف مستني. ما انا بقول على امل ربنا يصرف له. امل ماتت مع ده. خلاص يا جدعان، انتوا لبسكوا ده بصراحه مش هينفع تخرجوا بيه في الشارع. لا يلا احنا عندنا لبس روش، وبعدين عمك رمضان ده دولابه مليان. يا نهار ابيض، ده مش عارف اودي الهدوم فين. بجد عندك لبس؟ عندي لبس هفرجك يا. ماشي. وانا كمان. ايه؟ انا عندي لبس سيس. يا جماعه الراجل ده والله بقى عنده مشاكل في الكبده والمخ والدنيا. يا عم مالكش دعوه بيه، مالكش بقول دعوه. لك اللبس سيس ايه؟ سيبك منه، احنا عمامك، هو غريب اصلا. اصل مش مشكله اللبس بس، مشكله كلامكم بس. يقول لك سيس وانت تقول لي مش عارف ايه وده. احنا الشباب دلوقتي بنتكلم بلهجه تانية. طب ما تعلمنا. انتوا هتعرفوا تقولوا مثلا ايه يا زميليكي، يا دولي، الكلام على مين، الكلام راح فين، هتعرفوا تقولوا الحاجات دي؟ طبعا. ازمن ليكي يا دولي، يا صديقي. ماشي مش مهم. المهم دلوقتي سيبكم انتوا من اللبس واللهجه وبتاع. بص اللهجه، بص يا عم لما قال زميليكي قولها كده. ازمن ليكي بيعتين شوكي اهو. اخد انا مع اصحابي اقول يا زميليكي يا زميليكي، هيتهزقونا. هياخد وقت، الكلام هيدوب في بقه ويبقى زي الفل. هتعلم يا هتعلم. هي تجربه حلوه ان انا اخدكم وابقى انا الكبير بتاعكم في الشارع. ماشي. الخير الكبير بتاعنا يبقى هفق كده. الله، بس مش مهم، بس اسمعوا كلامي. شبابنا بقى. ايوه الكلام. أيوة. ماشي. طب انتوا تطلعوا تغيروا، لو لبستوا حاجه حلوه اخدكم معايا. ماشي. انا هطلع البس اللبس السيس بتاعي. لا انت البس جلابيه وتلحق معانا صلاه العيد بامر الله. هو احنا في العيد؟ ايوه. اهلا بالعيد، مرحب بالعيد. ها انت سمعت هي دي؟ مش اللحن ده السلم. هي وصل. معلش برضه السن ليه غضاريف وليه ياد ما حاجات. تتريقش على الكبار ياد، عشان لما تبقى كبير كده. لا انا لما ابقى كبير كده ايه؟ عارف اما تكبر. هو انا جوجل بيديني رؤوس مواضيع وانا هجيبها له؟ هل تقصد واكتب لك انا مواضيع؟ يا ده اكرام الميت دفنه برضه. اكرام ميت دفنه يا عمي. بقول لكم ايه، انتوا ايه الغمز فيه؟ بقول لكم يا عمامي، انتوا لو اللبس عجبني هاخدكم معايا، بس تسمعوا ماشي. كلامي في الشارع. ماشي. انا الامر وكل حاجه. ياض خلاص احنا معاك بقى، ما تزودهاش. ماشي يلا عمامي للخلف ضرب. ده هيبقى يوم مسخره. ده انا عم رمضان وعم اكرم يا عنكد. يا دي الزلومه دي. يلا انت يا حبيبي، طول عمري اسمع عن بوز القرد، اول مره اشوفه لايف والله. انت جيت لي نجده لقيت حد اتريق عليه، كانوا دايما يتريقوا عليا انا. انت معايا في كل اعمالي. يلا ده ايه البوز ده؟ يلا مالك فيه ايه؟ سيبنا يا استاذ منصف والنبي. والنبي ما تنكد عليا، انا خارج ومعايا عمامي النهارده وهتبقى خروجه ضحك. يا بختك يا عم، انت هتخرج وانا قاعد هنا في الديون والاقساط والحياه والالتزامات، لما خلاص الواحد ايه؟ معلش يا سيدي، بس انت شيل البوز ده وربنا يكرمك. كل الناس عليها اقساط بس بتنبسط.
طب قول لي انا اعمل ايه؟ درس الواد حماده 100 جنيه، جمعيه ام عبير 400 جنيه، درس الواد حماده 100 جنيه. انت لسه قايله درس الوقت. ايه يا استاذ منصف؟ هو حماده هياخد ماده واحده؟ هياخد مادتين يعني. مادتين ليه؟ لسه في عربي وحساب وانجليزي. يعني هتقوله مره كمان ده؟ لا يا سيدي، حلو مادتين، هيطلع احمد زويل. ايوه اهدى بس اهدى. والله هيطلع احمد زويل يعني. معلش اهدى، انت ايه مالك؟ في حاجه في الكبد ولا؟ لا. طب اهدى بس اهدى. هو مين حماده ده؟ ابن جارتنا. وانت بتدفع فلوس الدرس لابن جارتكم؟ وادفع عليه فلوس الدرس يا استاذ منصف، ابن جارتنا، انا شايل بس همها مش الجار للجار. شايل همها؟ يعني انت ما عليكش درس حماده واحمد زويل وعملت لي كده؟ يعني انت عليك جمعيه ام عبير بقى؟ ولا جمعيه ام عبير ولا جمعيه ام عبير؟ ايه بس؟ انت بتناقش لي مواضيع الحاره؟ هو انت يا ابني في برنامج المسامح كريم؟ يا استاذ منصف لا لا ايه؟ انا عندي مشكله في ولادتي منذ طفولتي وانا صغير. ايوه انت الكآبه دي وراثه جينات عندك. يا استاذ منصف. ايوه صح. 21/11/87 يوم ولادتك. يوم ولادتي. ايوه ايه اللي حصل؟ بعديها ب 15 سنه. يعني ايه؟ يعني ايه 21/11/87 بعديها ب 15 سنه؟ الموقف حصل بعد ولادتي ب 15. طب ليه بتذكر لي تاني؟ وانا السجل المدني يا حبيبي. حاضر يا أستاذ. ما تخش لي على ال 15 سنه اللي بعدها، ما تكئبنيش انا خارج. حاضر يا استاذ منصف. اتفضل قول. بعديها ب 15 سنه بابا دخل على بابا والله شوف، والله بشبه عليك. شوف انت صاحبي من امتى، اول مره اخد بالي. اول ما قلت بابا طالعه بالظبط. بابا سيدا. خلاص. بابا سوري. بابا اصل بابا طالعه منك مع الشعر على جنب مع اللون اللي مش مفهوم ده. هندي. بابا دخل على ماما. قال لها نوسي بيسي. انتوا في العيله بتدوروا على الماظه؟ المهراجة عايز الماظه. لا يا استاذ منصف، خلاص انت بتتريق على مأساوياتي. معلش انا اسف. كمل. بابا عمل ايه؟ بابا دخل على ماما غضبان قوي. ايوه. ووشه يعني شرزن كده، يعني ايه بتفرقع شرار. ودخل غضبان وقال لها خد ال5 كيلو موز دول اطبخيهم يا وليه. قال لها ايه معلش؟ خد ال5 كيلو موز دول اطبخيهم. خدي ال5 كيلو موز اطبخيهم. اصل يعني 5 كيلو موز اطبخيهم ازاي؟ هو احنا كده يا عم، عيلتنا كده. عيلتكم كده. وماما قالت له ايه؟ بابا دخل على ماما غضبان وقال لها خد يا وليه ال5 كيلو موز دول اطبخيهم. امي ردت عليه وقالت له هنطبخ موز يا راجل. قالت له هنطبخ موز يا راجل؟ عندها حق. هنطبخ موز قرداحي. لما جبت لنا تفاحه نرميه على تسبيكه الموز. بابا كان بيخاف من ماما، اضطر يرضى بالامر الواقع ودخل كل طاجن باميه بالنوتيلا كان بايت في الثلاجه. باميه بالنوتيلا كان بايت؟ ده انتوا من بلاد ايه؟ احنا من هنا. انتوا يعني بص يا ابني، انت المشكله ولا ليها علاقه ببابا، انت بتوهم نفسك. المشكله ليها علاقه ان انت عايش في بدله الامن دي وعلى طول في اللوكاندا. اخرج مع اصحابك الشباب وشوف بنات في الشارع. الحاجات دي بتخلي الشاب مبتسم على طول. بنات؟ ايوه. انا عمري ما كلمت بنات. لا انا هخليك تكلم. يبقى اخرج معاه مره وانا اسرع واحد في الشارع. طب علمني من علمك، علمني كده من خبرتك يا استاذ منصف. ماشي. انت راجل يعني قدي. بص يا سيدي، هو ايه راجل قدي؟ ايه الحكمه في كده؟ بص، هو الموضوع بسيط جدا. يعني انا مثلا تخيلني ان انا بنت. انت بنت وانت داخل تقول لي انا معجب بيكي. حاضر. هتقولها لي ازاي؟ سهله. ايه ده؟ مالك يا لطيف؟ انا معجب بيكي. ده وش يقول لي بنت انا معجب بيكي؟ ما هو ده لو وش بنتي يبقى لازم ده الوش اللي يقول لها انا معجب بيكي. سيدة يا بابا. والله بايسي ما في مفركعه كده حلو. تعال معايا بره وانا هوريك ازاي تكلم بنات. سوري بابا.